والصبر والنوم فائزون. قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تفسقون. وربك أعلم ما في السماوات والأرض ولمن فضلنا بعض النبيين على بعض هذه لا تعوز الدنيا قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون بشيء إلا أنفسهم إن الله على كل شيء قدير. وما أصابكم من مصيبة إلا عن بإذن الله ليعلم. وين كاشان هذا هو ابن سبارك ثالث